هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف. إن استبدال غطاء شاشة LCD لجهاز HP 13B1009 يعد عملية مهمة تتطلب بعض الحذر والدقة. في هذا الدليل سنقوم باستعراض خطوات بسيطة تساعدك على استبدال الغطاء بنجاح. الخطوة 1: التحضير للأدوات. قبل البدء تأكد من أنك تمتلك الأدوات اللازمة. ستحتاج إلى مفك براغي صغير، ملعقة بلاستيكية، وكابل USB للشحن. تأكد من أن لديك غطاء LCD جديد متوافق مع جهازك. الخطوة 2: إيقاف تشغيل الجهاز. قم بإيقاف تشغيل جهاز HP 13B1009 وفصل أي كابلات متصلة به. هذا أمر ضروري لضمان سلامتك وسلامة الجهاز أثناء عملية الاستبدال. الخطوة 3: إزالة الغطاء الخلفي. استخدم المفك لإزالة البراغي الموجودة على الغطاء الخلفي للجهاز. بعد ذلك استخدم الملعقة البلاستيكية لفتح الغطاء بلطف. كن حذرا لتجنب كسر أي أجزاء. الخطوة 4: فصل شاشة LCD القديمة. بعد إزالة الغطاء الخلفي ستجد شاشة LCD متصلة باللوحة الأم. قم بفصل الكابلات بعناية. تأكد من تذكر كيفية توصيلها مرة أخرى. الخطوة 5: تركيب شاشة LCD الجديدة. قم بتوصيل الكابلات إلى شاشة LCD الجديدة. تأكد من أن التوصيلات محكمة وآمنة. الخطوة 6: إعادة تركيب الغطاء الخلفي. قم بإعادة غطاء الجهاز الخلفي وثبته بالبراغي. تأكد من أن كل شيء في مكانه الصحيح. الخطوة 7: تشغيل الجهاز. بعد الانتهاء من كل الخطوات قم بتشغيل الجهاز وتحقق من أن شاشة LCD تعمل بشكل صحيح. إذا واجهت أي مشاكل أثناء العملية لا تتردد في الاتصال بخدمة الدعم الفني. نقدم لك خدمة التشخيص المجاني، حيث يمكننا مساعدتك في تحديد المشكلة بدقة. الخدمة الإضافية: كما نعرض خدمة استلام الجهاز من منزلك، مما يوفر لك الوقت والجهد. بعد التشخيص سنوفر لك تقديرا للتكلفة قبل البدء في أي إصلاحات. نحن هنا لنساعدك في كل خطوة على الطريق لضمان تجربة إيجابية وسلسة. هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف.